مرة أخرى على يوتيوب ملح وسكر. اليوم اختاريت نقدم بريوات شهيوة من شهيوات ديال رمضان اللي كيفضلوها الناس بزاف وكيبغيوها كثير. هاد البريوات اللي اختاريت اليوم غادي نصوبوهم عندنا باللوز وبالكاوكاو والكراميل، ثلاثه ديال الحوايج اللي غادي يدخلوا في هاد البريوات. اذا نبداو على بركه الله في تقديم المقادير. اذا عندنا 4 ديال اللوز اللي منقي ومحمر في الزيت، عندنا نص كيلو يعني 500 غرام ديال الكاوكاو بلا قشور اللي حمرته في الزيت ايضا قليته نص قليه. عندنا واحد الحك ديال الكراميل كاين هكا كيتباع واجد، واللي بغى يحضروا كناخذوا حك ديال الحليب ديال المحلى ميسلي وكنعملوه في واحد الكوكوط لمده ساعه الا ربع كيغلى، غالقين عليه الكوكوط حتى يطيب. ملي كيطيب حتى يبرد عاد ديك الساعات كنستعمل. عندنا معلقه صغيره ديال القرفه، وعندنا طبعا الورقه اللي كنت سبقت انني حضرتها ديال الدار. اذا نشرعوا على بركه الله. اولا غادي نطحنوا هاد المواد اللي امامي اللي هي اللوز والكاوكاو. نديروا شويه ديال اللوز والكاوكاو هنايا في المطحنه الكهربائيه، ونطحنوا هاد الشيء مزيان حتى يتعلك. نزيدوا معاه اللوز. هنا كاين الناس اللي ما كيبغيوش اللوز مقلي، يمكن لهم انهم ينقيوه يفسخوه في الماء سخون، الماء طايب وينشفوه. خصو لابد انه ينشف ويدوزوه في الفران، يعني يحمروه في الفران. اذا حنا غادي نطحنوا هذا الشيء مزيان كامل هنايا، وغادي نديروه في البول وغادي نشوفوا كيفاش غادي نجمعوا هذا الشيء بالكراميل. كتشوفوا راني بديت كنطحن في اللوز والكاوكاو، كيجي على هذا الشكل، مازال شويه يعني مهرمش. انا مازال غادي نولي نطحنه مره اخرى باش يترطب ويتعلك. غادي نشوفوا كيفاش غادي نطحنوه على هذا الشكل. وانا نصيحه مني، واحد لاستيوس مهم جدا، الا ما بغاش يتطحن لينا الكاوكاو واللوز يعني فيهم ليدام ويصعب علينا اننا نطحنوهم، ضروري ما نضيفوا واحد شويه ديال الدقيق، غير شويه ماشي بزاف. غادي نديروه لهذا الخليط هذا، نديروه غير شويه ماشي بزاف هكا، رشوه باش نساعدوا الماكينه انها تطحن لينا مزيان، باش ما داك الزيت ما يعصيهاش، ما يعصيش الموس ديال الماكينه. ونخدموا هو الخليط كيتخلط. نزولوا هذا الشيء، نبقاو مستمرين هكا حتى يتعلك لينا اللوز والكاوكاو. ديك الساعات غادي نشوفوا كيفاش نخلطوه بالكراميل. اللوز ديالنا والكاوكاو راه حنا طحناه ورجع على هذا الشكل هكذا، طلق الزيت ديالو ومعلك. الان غادي نضيفوا معلقه صغيره ديال القرفه، ونزيدوا الكراميل. نخويو هذا الكراميل هنايا هكا، نخلطوا به هاد الحشوه ديال اللوز والكاوكاو اللي طحنا. نعجنوا هذا الشيء مزيان ونعملوه كويرات باش غادي نصوبوا به البريوات ديالنا. اذا غادي نخلطوا مزيان هذا الشيء كامل يتعلك. نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي نعملوه كويرات باش نحشيو به البريوات ديالنا. الشوا ديالنا راه حنا عملنا منها كويرات
باش نصوبوا البريوات ديالنا. واخا تشوفوا في الاول انها تكون جاريه لان الكراميل كان جاري بزاف، ولكن من بعد هي داك اللوز والكاوكاو غادي يشربها، من بعد غادي تنشف. اذا غادي نبداو على بركه الله في طي الورقه. اذا ناخذوا الورقه ديالنا ندهنوها هكذا شويه بالزيت، نلويوها هكذا، نديروا كره من العجين ديال الخليط، نحاولوا اننا نجنبوا هكا على هذا الشكل باش نعطيوها شكل مثلث. نلويوها هكذا، وهنايا غادي نديروا خليط من العجين الابيض ديال الدقيق فقط، ما نديروش البيض، ونلويوها بحال هكا، بحال هذا الشكل هذا هكا. نزيدو نديرو شويه هنا بالشيته، دائما نخدموا الشيته البانسو هكا بالعجين، وتصبح علينا بريوه بحال هذه. نعاود ناخذوا الورقه ديالنا اللي صوبنا، نحطوها، نطويو الجوانب بحال هكا، نديرو كره من ديال الحشوه، راه خفيفه دابا حيت الكراميل كان شويه دافي ما بردش مزيان. اذا نضغطوا عليها، نقرب شويه باش تشوفوا، يعني نعطيوها شكل مثلث، يعني ندوروا على هذه الطريقه هذه، من بعد نمشيو هكا، دائما نشدوا منا هكا وندوروا، نجيو لهذا ندهنوه بخليط ديال الدقيق، اللي خلطنا الدقيق والماء، ونسدو، نضغطوا عليها هكذا شويه تجي على هذا الشكل. هادو حتى هما نسدوهم بحال هكا. نعاودو مره اخرى، دائما ناخذوا البريوه ديالنا الورقه اللي صوبنا، نحطوا البريوات ديالنا بعد ما طويناهم كيجيو على هذا الشكل. اذا غادي ندوزو باش نقليوهم، نوجدوا واحد المقلاة يعني سخونه فيها الزيت، ونقليوهم من الجهتين حتى كيتورد اللون ديالهم. من بعد داك الشيء غادي نصفيوهم ونطفيوهم في العسل. العسل ما خصوش يكون سخون لان البريوات سخونه، فغادي نعملوهم في العسل الدافيه، وديك الساعات غادي نستقطروهم ونقدموهم بالصحه والراحه، وديك الساعات غادي نشوفوا الشكل ديالهم النهائي كيفاش غادي يجي. البريوات ديالنا بعد ما قليتهم وطفيتهم في العسل راهم جاو على هذا الشكل بيان دوغي وماشي حمرين بزاف. نتمنى ان هاد البريوات يعجبوكم وتجربوهم في البيوت ديالكم مع افراد الاسره. الى عجبتكم الحلقه ديال اليوم ديروا جيم لا فيديو وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم باش يوصلكم دائما الجديد، وما تنساوش تشاركوا معايا في القناه ديالي ملح وسكر. ونتمنى لكم شهيه طيبه وبالصحه والراحه. وما تنساوش ايضا تزوروني على صفحتي بالفيسبوك، ونتمنى لكم رمضان كريم وكل عام وانتم بخير.